والله يا بك. شو هاد؟ ايه روحي، ايه قلبين الدنيا وقلبين البيت ومقشرين جباس وعاملين قهوة ما جالين تتكسر ايدين العدو. وين؟ لك ليش هيك المطبخ؟ ايه خلص حبيبتي، مو بس المطبخ، كل وحدة نكت لي غرفتها شكل. من هون ورايح روحي مبكورة، لازم نعمل أنظمة جديدة، نظام الخدامة تبعنا نغيره. اي والله فاقوا ونحوس البيت. ليش روحي مكرسحين؟ مكرسحين يعني ولا ناقصهم ايد الاجر؟ لا هن بيقوموا بنظفوا نشحن يلا. وشايفه هذا النشح كله؟ هلا بدي اصوره وانشره اقول هاد نشح اولادي وما بقيت انظف لهم، خلي وابعتهم اياها على ال group اقول لهم هيك رح يمشي الدود عليكم بكره اذا ما جيتوا نظفتوا. خلي اليوم بالليل اول ما يندفسوا مشان يعرفوا ثاني مرة ما يوسخوا يزتوا قشرة جبس هون وهون. ايش في؟ اي فهمانه لا لا؟ هيك بدنا نعمل، خلص نحن ما خدامات، ايام الجواري انتهى. يلا خاطرك اجى ابو الجود، شوف شو بده، فاجئ. لا ام الجود دقيقة واحدة، اصب لك كاسة قهوة مرة يعني. صب لي هات على السبت. ايه على هالقعدة الرايقة يعني والمناظر اللي بتشهي. حسبي الله ونعم الوكيل. ليش ما عم تطبي ام الجود خانم؟ مالي طبة، مالي خدامة، الجارية بطلت. الجارية ايه بطلت. اعتقد نفسها. خلص خدامة ببلاش. حلوة هاي. هذا فعل؟ انا قبل العيد شيء وبعد العيد حاجة تانية خالص. ايوه ليش بقى؟ ايه شو هذا ما بدأ ام الجود؟ هيك حبيبي، والله بدي اندار لحالي وحوالي اروح اعمل مونيكور وبديكور وشعري وبقى شغلات. رمضان ما احلاكي كنتي. ايه للاسف. وبالعيد. وبالعيد، وين العيد؟ وين العيد؟ والعيد فرحة، رحتوا وجيتوا ولا وانا شايفيني بالخزانة. لك ام الجود بلا هالحكي، ايش بك انت متزوجين نحن؟ قومي اشتغلي بقى ضبي بيتك عم بمشي. شوفي الدود. اقول لك شغلة؟ انا مالي مجبورة. نعم؟ ايه انا مالي مجبورة. ايوه والله. شوف ابو جود طلع ركز معي. عد الحيطان معي، 1 2 3 وشباك. ايه؟ اضرب راسك فيهم انت واولادك، اخدم نفسك بنفسك. والله يا ام الجود ما طلعنا على اوروبا وهيك. ايه حبيبي. انا مالي ملزمة، ما شغلتي. مالك ملزمة وما شغلتي. لا. ايوه يلا قوم اشتغل انت واولادك وكناتك، يلا ما شغلتي. حلوة هي، عجبتني. قدمت استقالتي. نغمة جديدة للنسوان ام الجود، عم تقومي النسوان على رجيلها هيك ام الجود. لا حبيبي لا. ايش لك ايش؟ بس يعني اتدولقتوا، اتكورتوا، كبوا الوسخ، اجلوا هالصحن. لا لا طب مو في ام الجود؟ لا لا ايش ام الجود خدامه؟ حدا قال لك انه خدامه؟ ايش انا عتال لك ولا زبال بنزل بكب زبالة؟ لا ما بتكبها انت، بيجي البواب هو بياخذها. لا تكذب، لا تكذب، يلا نجي. صدقتي. ايه المهم هلا قومي ام الجود خلص. ايشو؟ قومي ضبي خلص الله يعطيك. مالي دبه، مالي دبه، تعال هون، تعال هون، مالي دبه. ايه ماشي يا ابو الجود، روح روح وانا بفرجيك. ايه الو بكوره، امشي نروح لقلق، تروحي على الكافيتيريا؟ ايه امشي نروح، بدي اروح عند الكوفيرا اسوي شعري اشقر، خلي هيك، خلي الدود يمشي عليهم يصيروا خل التفاح. يلا روحي، يلا سلام سلام خاطرك، روحي. حطوا like.